السلام عليكم زبوناتنا وتحياتي للجميع. وجيناكم فيديو جديد. طبعا الكثرة الطلبات ما شاء الله على بلوندر هيلين الزيتي او العطر، الاكثرية مستخدميه بلوندر هيلين الزيتي اللي يوصلكم اكثر من 9 درجات اثناء القصر وبدون اذية، بي منه وبي حماية الاوبلكس. طبعا هذه المادة مالته زيتية مو خشنة، العطر مالته يجنن، مو هذا العطر اللي يخنق مثل باقي البلوندرات. والكل اللي تعرف بلوندر هيلين الزيتي يعرفون شنو كفاته. توفر وجبة وحاليا بسعر عرض خاص، توفر البلوندر الابيض. اللي حاب تحجز وعندها رقمنا تراسلنا على الواتساب او على الفيس. اللي ما عندها رقمنا وما متواصله ويانا تذكر بالتعليق ويجيها السعر والعرض. هذا البلوندر اذا استخدمتيه بشغلك الزبوناتك ما راح تعوفينه ابد. بلوندر هيلين الزيتي. تحياتي لكم، كان وياكم سمير ابو فاطمه، كوزمتك عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا الازياء العراس، داخل فرع امير الخياط. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه 077 2561 3888. اللي ارجو منكم بنات، وفضل طبعا هذا من يمكم، تخلونا لايك للمنشور وترفعوا حتى اكثر عدد يشوفه. بلوندر هيلين اللي ما شايفه، هذا الچيس مالته يجي الحجم كيلو. في امان الله وحفظه.